السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم ان شاء الله فيديو جديد. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فيه واحد الدرس اللي هو مهم، اللي هو لي تيب دو تكست. هاد الدرس هذا كيجي بزاف في الامتحان، يعني دائما كيف ما كتعرفوا كنحاول انني نحط الحوايج اللي كيتحطوا في الامتحان. فبالنسبة للانواع ديال النصوص، كل نص عنده لي كاركتيرستيك ديالو، وكل نص كيفاش كيكون، وكل نص كيفاش كنقدروا نميزوه. قبل ما نبدا كنتمنى انكم تابوناو في لاشين الا كان كيعجبكم الشرح. ما تنسوش تضغطوا على لايك وبارطاجيو الفيديو لتعم الفائده. اذا اولا غادي نبداو بلو تكست ناراتيف. غنشوفوا هنايا ديفينيسيون ديالو. Les textes narratifs هما les textes qui racontent une histoire ou des événements imaginaires réels ou documentaires. اذا ملي كنسمع في بالي لو تكست ناراتيف كيجي في بالي بان الكاتب كيحكي لنا واحد القصه، يعني كيكون كيسرد لينا واحد القصه. هذيك القصه كيقدر انه يكون هو اللي وقع عليه، كيقدر انه يكون شي حد اخر اللي وقع عليه، هو داك الكاتب كيعاود لينا ديك القصه. غنشوفوا لي كاركتيرستيك باش نقدروا اننا نتقربوا من الفكره اكثر. une narration à la première personne ou à la troisième personne, un narrateur qui compte l'histoire ou le récit qui participe ou qui est extérieur à l'histoire. كيف ما قلنا هذاك الكاتب اللي كاتب لينا داك النص سواء كيكون على بروميير بيرسون يعني كيحكي على راسو، ولا كيكون على تروازيام بيرسون يعني كيهضر مثلا بإيل وآل، يعني كيهضر على شي حد واحد اخر اللي وقعت ليه ديك القصه وهو كيرويها لينا. هذا هو لو تكست ناراتيف، ملي كيكون كنحكيو على شي قصه شي حاجه وقعت. كيكونوا فيه دي بيرسوناج، دي ايفينمون، دي اكسيون، دي بيريبيتي situés dans un lieu et dans le temps، وكيكونوا فيه دي برونون. اذا هادو هما لي كاركتيرستيك ديال لو تكست ناراتيف. بالنسبه لي جونغ، منين كيتخدى لنا لو تكست ناراتيف فكيتخدى لنا من لي رومان، كيتخدى لنا من لي زيستوار يعني القصص، كيتخدى لنا من ريسي دو في، وكيتخدى لنا من لو كونت. لو كونت هي الحكايه. اذا هذا هو لو تكست ناراتيف، هادو هما لي كاركتيرستيك ديالو، هكا باش كنميزوه. بالنسبه للنوع الثاني ديال النصوص فهو لو تكست ديسكريبتيف. لو تكست ديسكريبتيف شنو التعريف ديالو؟ هنايا لي تكست ديسكريبتيف كي ديكريف لي كاركتيرستيك دان اتر، d'une chose, d'un lieu, d'un personnage, d'un sentiment. اذا ملي كيكون لينا الوصف ديال شي حاجه معينه، واحد المكان، اشخاص، واحد لو سنتيمون معين، يعني كيكون عندنا الوصف، لا ديسكريبسيون ديال شي حاجه. بالنسبه لي كاركتيرستيك غادي نشوفوا كتكون عندنا مثلا كيف ما قلنا ديسكريبسيون دي مونيمون، مثلا كيوصف لنا واحد المعلمه، ديسكريبسيون دي زانيمو مثلا كيوصف لنا واحد الحيوان، وصف ديال شي صوره، وصف ديال شي دار. هذا هو ملي كيكون شي حاجه كتهضر لنا على الشكل ديال شي حاجه، كتوصفها لنا هي كيفاش دايره. هذا هو لو تكست ديسكريبتيف. بالنسبه لي جونغ مثلا كيكونوا لي بورتري، بوبليسيتي، انونس، مثلا كيكون كيوصفوا لنا ان برودوي ولا شي حاجه بحال هكا. اذا غادي ندوزو دابا لو جونغ الثالث اللي هو لو تكست ارغيمونطاتيف. بالنسبه لو تكست ارغيمونطاتيف كي فيز à convaincre, à influencer ou à défendre une opinion. يعني في النص اللي كيكون هاد لو تكست ارغيمونطاتيف فكنلقاو فداك النص كاينين حجج، كاينين براهين، واحد الفكره كيبغي يقنعك بها هذاك الكاتب. يعني كيدخل عندنا الاسلوب ديال الاقناع، كيعطيك واحد بزاف ديال لي زارغيمون ودي كونتر ارغيمون باش تقتنع ليه بواحد الفكره معينه. هذا هو لو تكست ارغيمونطاتيف. اذا لي كاركتيرستيك ديالو un message, une opinion ou un point de vue, la présence d'une thèse, des arguments et des contre-arguments. يعني كيحاول انه يقنعك كيف ما قلت لكم بواحد الفكره، وكيعطيك براهين والضد ديال دوك البراهين، يعني كيبقى يعطيك في الحجج والضد ديالهم باش انت تقتنع بديك الهضره ديالو. بالنسبه لي جونغ مثلا كيكون عندك لي ديسكور بوليتيك، ديسيرتاسيون، مثلا كيكون شي حاجه في السياسه فكيبقى يعطيك في الحجج باش انك تقتنع بداك الراي ديالو. ممكن نكون مثلا كنديروا ديسيرتاسيون، حنا كنحاولوا اننا نعطيو الوجهه ديال النظر ديالنا، نعطيو لي زارغيمون باش انني نعطيك واحد الاقناع بديك الفكره ديالي. يعني
كيكون نوع من الاقناع. هذا هو لو تكست ارغيومونطاتيف. بالنسبه لو تكست انجونكتيف او لا كيتسمى بريسكريبتيف، شنو كيكون فيه؟ sont des textes qui indiquent comment faire quelque chose ou comment ordonner, donner des instructions, conseiller, guider et orienter, informer, faire comprendre. إذا هنا هاد لو جونغ ديال لي تكست كيعطي الأوامر، يعني كيعطيك الأوامر باش كدير نتا واحد الحاجة. هذا هو لو تكست انجونكتيف، هو الدور ديالو. ملي غنشوفوا لي كاركتيرستيك ولي جون غادي تفهموا اكثر شنو المغزى من هاد لو تكست وكيفاش كيكونوا لي كاركتيرستيك ديالو باش تقدروا تميزوه. نص كيعطيك نصائح، كيعطيك اوامر، دي زيتاب، دي ريغلومون، دي كومبورتمون، سلوكات، يعني كيقول لك على شي حاجه كيفاش ديرها، يعني كيعطيك لي زيتاب ديال شي حاجه ولا كينصحك يعطيك واحد لو بلان كتمشي عليه. هذا هو لو تكست انجونكتيف. بالنسبه لي جون مثلا اللي كيبغي يعطي واحد لا ريسيت، يعني وصفه مثلا ديال الطبخ ولا ديال شي حاجه، ملي كنعطيك واحد مثلا كتاب فيه وصفه ديال الطبخ، هذيك الوصفه ديال الطبخ كيقول لك ها لي زانغريديون اللي غتستعمل، ها كيفاش غتستعملهم، هكا بهذه الطريقه هذه. مثلا كديروا البيض هو الاول، من موراه كديروا سنيده، من موراه كديروا هذه. مثلا بغيت نصايب واحد لو كيك، هذا هو لو تكست انجونكتيف. بحال هكا كيكونوا فيه دي كونسين، كيكونوا فيه مثلا ليست ديتاب، ريغل دو جو. مثلا كيكون عندنا واحد الكتيب صغير ملي كنشريو واحد لي جو كيقول لك كيفاش غتلعبها، كيعطيك هذا كيعطيك القوانين ديال اللعبه. يعني ملي كنهضروا على القوانين هذا هو لو تكست انجونكتيف، يعني كيعطيك لو بلان. مثلا هنا لو بلان دو طرافاي، يعني كيعطيك لو بلان دو طرافاي اللي غادي تمشي عليه. هذا انا كنحاول انني نقربكم من الفكره يعني بابسط الطرق باش تفهموا مزيان. بالنسبه لاخر نوع هو كاينين دي تكست اخرين، ولكن هادو هما لي تكست اللي كيجيو في الامتحان. كاين لو تكست اكسبليكاتيف. لو تكست اكسبليكاتيف كما كتشوفوا راه من الاسم ديال لو تكست، من العنوان كيبان لكم شنو غيكون كيعني. اذا غنشوفوا ديفينيسيون، هما لي تكست كي اكسبليك دي زيدي، ان كونسيبت، des phénomènes, des événements ou la manière de fonctionner d'un objet. يعني لي تكست اللي كيكونوا كيشرحوا لينا واحد الفكره، واحد المفهوم، واحد الظاهره، واحد الحدث. يعني التكست كيكون كيشرح لك واحد الظاهره. مثلا بالنسبه لي كاركتيرستيك، مثلا كاين ان لين دو كوزاليتي، كاينه مثلا phénomène les conséquences، cause conséquence، problème solution، يعني كيعطيك الحاجه والتفسير ديالها. بالنسبه لهاد النوع ديال لي تكست هادو كنلقاو فيه مثلا لي ستاتيستيك، احصائيات، كنلقاو فيه دي شيما كاين اللي كيشرحوا لينا، كنلقاو دي شيفر، ارقام، كنلقاو دي دوني اللي هما كيفسروا لنا في النص، وحنا كنتبعوا دوك الحوايج باش كنحاولوا اننا نفهموا. يعني كتكون النوع ديال الشرح. هذا هو le texte explicatif. Une réponse à une question ou un problème posé de façon explicite ou implicite. بالنسبه لي جون غنشوفوا مثلا هنا هذا لو جون هذا ديال واحد لارتيكل سيانتيفيك، يعني واحد لارتيكل سيانتيفيك غيعطيوك مثلا احصائيات، يعطيوك دي شيفر، يعطيوك مثلا دي شيما باش تقدر تفهم واحد الحاجه. كنتمنى انه الشرح يكون واضح مزيان. ما تنسوش انكم تدعموا القناه بابوني وضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. والى اللقاء ان شاء الله الى فيديو مقبل.